بسم الله الرحمن الرحيم. محمد سعيد with you, physics teacher. Today we are going to solve البروفيسور question bank sheet on chapter 5. طبعا chapter 5 unit 2 modern physics. Question number 1, choose the correct answer. The speed of photons of gamma rays or X rays space after collision with free electron in Compton effect. احنا عارفين طبعا ان كومبتون افكت الحاجه الوحيده اللي مش بتتغير ادي فوتون، طبعا لازم يكون ام اكس راي او جاما راي، وادي فري الكترون. افتر كوليجن طبعا هنا بروديوس نيو فوتون. الحاجه الوحيده اللي ما بتتغيرش هي سبيد، لان ده فوتون اوف اكس راي وانذر فوتون، يعني الكترومagnetic ويف، يعني هو دخل الكترومagnetic ويف وخرج هنا الكترومagnetic ويف، طبعا الالكترون موف ان ذيس دايركشن. يبقى الحاجه الوحيده اللي ثابته هي سي speed of photon، يعني speed of light او speed of electromagnetic waves اللي هو 3 times 10 to the power 8 meter per second. هيخرج لي برضو with the same speed اللي هو C equals 3 times 10 to the power 8. يبقى هنا بيقول لي the speed of photon، نقول له doesn't change، يبقى doesn't change. لكن طبعا energy decreases، energy of the photon decreases، frequency decreases، wavelength increases، تمام. لكن الحاجه الوحيده اللي ما بتتغيرش هي speed of photon. Question number 2 بيقول لي if a light beam of power BW what falls on a certain surface, then the force with which a photon beam affects this surface can be calculated from the relation. هو عايز F. احنا عارفين طبعا F equals ايه؟ ده طبعا نيوتن سكند لو فاكرين، دلتا بي ال اوفر دلتا تي. وطبعا دلتا بي ال طبعا بي ايكوالز ام سي، بس انا طبعا هنا في فوتون او في فوتون جاي خبط وهيحصل له ريفليكشن، جاي بام سي وخرج بنكتب ام سي، صح؟ نكتب دي الدايركشن يعني. يبقى دلتا بي ال ام سي ماينس ام سي يديني 2 ام سي اوفر دلتا تي. دلتا دي اللي هي فاي ال، او عايز تسيبها زي ما هي مفيش مشكله. يبقى اف في الاخر ايكوالز ايه؟ 2 ام سي اوفر دلتا تي. طب ما انا عندي هنا، مش انتوا فاكرين اتش نيو اللي هو اي، مش احنا خدنا اينشتاين ايكويشن اي ايكوالز اتش نيو اللي هي ايكوالز طبعا ام سي سكوير. يبقى ام سي من هنا ايكوالز ايه؟ اتش نيو اوفر سي. سبستيتيوت هنا بقى، هنشيل ام سي ونحط مكانها اتش نيو اوفر سي. يبقى اف ايكوالز طبعا ال2 اهي زي ما هي، ام سي هنشيلها ونحط مكانها اتش نيو، تمام، اوفر سي دلتا تي. احنا عايزين علاقتها بالباور. باور ايكوالز ايه؟ باور ايكوالز ورك اوفر دلتا تي، والورك ايكوالز اللي هو اي اتش نيو اوفر دلتا تي. يبقى هنا اتش نيو ايكوالز ايه؟ اتش نيو ايكوالز باور تايمز دلتا تي. سبستيتيوت هنا بقى، يبقى اف ايكوالز هيجيب دي طبعا سبستيتيوت ان ذيس ايكويشن، يبقى 2 تنزل زي ما هي، لكن هنشيل الاتش نيو نحط مكانها باور دلتا تي اوفر سي دلتا تي. دلتا تي كانسل مع دلتا تي، يبقى في الاخر اف ايكوالز 2 باور اوفر سي. نشوف هنا 2 باور اوفر سي اللي هي بي، تمام. Question number 3 بيقول لي an electron is accelerated between an anode and cathode through a potential difference of x volt. يبقى انا عندي هنا ده question number 3. يبقى عندي هنا في انود وكاثود وفي الكترون اكسلريتد طبعا اندر اكس فولت. if the initial speed and final speed of the electron are 2.1، يبقى V1 هنا وما كانش at rest، يعني هو ماشي وحصل له acceleration، يبقى بعد كده V1 equals 2.1 times 10 to the power 6 meter per second طبعا، وهنا V2 5.2 times 10 to the power 6 meter per second. Find the value of x. يبقى أول حاجة عايز، احنا عارفين طبعا الرول بتاعنا EV، يعني electric energy changes into ايه؟ into kinetic energy. يبقى EV equals half MEV square. بس هنا V دي اللي هي ايه؟ هو طبعا V اللي هو the difference between these two velocities، يعني هنا نقدر نقول دلتا V سكوير. فدلتا V equals كام؟ 5.2 times 10 to the power 6 minus 2.1
times 10 to the power 6. اديني في الاخر 5.2 minus يبقى اديني 3.1 times 10 to the power 6 meter per second. يبقى دي في اللي هنحطها هنا. فاحنا عايزين في اللي هو اكس، يبقى في اللي هي potential difference equals half ME V square over E. ME اللي هو 9.1 times 10 to the power negative 31 times V square اللي هو الرقم ده سكوير 3.1 times 10 to the power 6 all power 2 divided E اللي هو energy charge of electron 1.6 times 10 to the power negative 90 using the calculator. طبعا بالفولت يبقى V equals 9.1 times 10 to the power negative 31 وننزل times now bracket 3.1 times 10 to the power 6 وننزل نقفل bracket square وننزل تحت over 1.6 times 10 to the power negative 19 equals 54.6 volt. يبقى equals كام؟ 54.66 volt. B بيقول لي determine the change in momentum، يعني عايز PL delta PL of the electron mentioned in A. مديني الماس طبعا في الكترون ومديني تشارج في الكترون وعايز دلتا بي ال. دلتا بي ال عباره عن ام دلتا في، يبقى ايكوالز دلتا بي ال ايكوالز ام اللي هو ماس اوف الكترون، يعني ام اي بكام 9.1 تايمز 10 to the power negative 31 ملتبلاي دلتا في اللي احنا لسه جايبينها ورا اللي هو كام دلتا في بكام 3.1 تايمز 10 times 10 to the power negative power 6 3.1 times 10 to the power 6 using the calculator. (9.1) times 10 to the power negative 31 وننزل times 3.1 times 10 to the power 6 يطلع لي 2.82 يبقى دلتا بي ال 2.82 times 10 to the power negative 24 طبعا كيلو جرام متر بير سكند، يبقى يطلع لنا 2.82 times 10 to the power negative 24 كيلو جرام متر بير سكند. Question number 4 بيقول لي in a cathode ray tube the potential difference across the anode and the cathode is 2500 volt. يبقى مديني V. Calculate the energy of an electron due to the electric field between the plates. فهو عايزنا ايه بقى؟ calculate the energy of the electron اللي هو kinetic energy، يعني احنا عارفين طبعا EV equals KE. EV بتتحول kinetic energy اللي هو KE، يبقى KE equals E بكام؟ charge of electron هو 1.6 times 10 to the power negative 19 multiply V اللي هو potential difference اللي هو 2500 times 1.6 هيديني 4 times 10 to the power negative طبعا 16 جول. يبقى هنا هيديني 4 times 10 to the power negative 16 joule. B بيقول لي the number of electrons striking fluorescent screen in a cathode ray tube is 4.2 times 10 to the power 14 in 20 seconds. The number of electrons per 20 seconds. 5 kilovolt potential difference is connected to the tube. Determine the average rate of charge flow. كلمة average rate يعني number of photons per second. يبقى هنا P number 1 يبقى number of photons per second.
اللي هو phi L. number of photons كام؟ 4.2 times 10 to the power 14 divided 20 اللي هو التايم، يبقى اديني كام؟ 4.2 times 10 to the power 14 divided 20 equals 2.1 times 10 to the power 15 photon per second. Photon per second. The power produced by the tube. عايز ال power. Number 2. Power equals energy. Power equals energy اللي هو EV divided time. EV ده الانرجي divided التايم، يبقى E كام؟ E equals 1.6 times 10 to the power negative 19 times V potential difference عندي كام؟ 5 كيلو فولت يعني 5000 divided التايم اللي هو 20 second by 20 equals 4 times 10 to the power negative 17. يبقى power equals 4 times 10 to the power negative 17 watt. Number 3 لا دي كده خلصنا question number 4. Number 5 بيقول لي when cathode rays hit the screen of cathode ray tube a bright spot is formed. A magnetic field is applied as shown in diagram 4. هنا ده magnetic field. The cathode rays are moving out of the page. يعني الكاثود راي خارجة كده علينا. Where can the spot be observed now؟ يعني هتبقى هنا في V ولا W ولا Y ولا X؟ لو فاكرين فليمنج ليفت هاند رول، بس هنا هنعكس لان فليمنج ليفت هاند رول ابلايد، يعني كنا بنقول هنا ده البي اللي هو الماجنتيك فيلد وده الدايركشن اوف موفمنت، وكان هنا الميد فينجر كان بيشير كرنت دايركشن. الكرنت اللي هو لو فاكرين كونفنشنال كرنت، فلما هجيب هنا الدايركشن بتاع الموفمنت اللي هو الاتجاه ده، لو طلع معايا مثلا ليفت يبقى رايت، لو رايت ليه؟ لان دوت طبعا الكاثود راي دي عباره عن الكترونز، يعني اتجاهها بيكون in the opposite direction of conventional current. ففليمنج ليفت هاند رول ابلايد اون ذا conventional current، يعني دي بنستخدم فيها الكرنت، فلو الكرنت ماشي كده يبقى الالكترون ماشيه العكس، تمام كده؟ فعندي هنا الفيلد ماشي من تحت لفوق، ممكن تلف الكتاب عشان ما تلخبطش، من تحت لفوق، وعندي الالكترونز ماشيه كده صح؟ خارجه كده على، يبقى الدايركشن هتكون كده، ده الايه؟ ده لو كان كرنت يبقى هتمشي من ناحيه الواي، لا هتبقى ناحيه ايه؟ الدبليو. مفهوم يا جماعه؟ يعني هنا الكرنت اللي هو البوزيتيف تشارجز هتمشي كده، طب وهي لو نيجاتيف يبقى هتمشي العكس، يبقى هنا كان الصبع دوت بيشاور على ناحيه الواي، يبقى هتمشي ناحيه الدبليو، يبقى هتمشي ناحيه ايه؟ الدبليو زي ما احنا معودين، يبقى بي، تمام؟ يبقى ان دبليو دايركشن، يعني ابلاي فليمنج ليفت هاند رول بس اعكس الدايركشن، لو طلع معاك ناحيه الواي يبقى هي ناحيه الدبليو، ده الكترونز، لان كاثود راي يعني الكترونز. If the aerial antenna يعني transmitter for a mobile station is running at a frequency of 880 kilohertz and its capacity is 10 kilowatt، تمام؟ باور يعني. Calculate the number of photons related by the aerial per second. عايز number of photons. لسه كاتبين هنا الباور، باور ايكوالز اي اوفر دلتا تي اللي هو فاي ال، يبقى باور ايكوالز اتش نيو فاي ال. ده question number 5. باور ايكوالز اتش نيو اللي هو اي اوفر دلتا تي اللي هي فاي ال.
تمام. هو هنا عايز number of photons radiated by the area per second، يعني عايز phi L. طيب الباور عندي 10 كيلو وات، تمام. اتش ده كونستنت ونيو عندي، بس سبستيتيوت يبقى phi L equals power divided اتش نيو. الباور عندي بكام؟ 10 كيلو وات. 10 times 1000 divided h اللي هو 6.625 times 10 to the power negative 34 وننزل times نيو بكام عندي؟ 880 طبعا كيلو، يعني times 1000 هيديني 1.72 طبعا times 10 to the power 31 اللي هو 17.2. احنا حركنا دي الناحيه دي هتبقى 17 تايمز، يبقى تطلع معايا سي. تمام. calculate the velocity by which electron should move، يعني عايز v to be followed by a wave its wavelength 1 angstrom، يعني مديك لامدا equals كام؟ 1 angstrom. دي براونيز equation بتقول ايه؟ ده 7 سوري. لامدا equals h over bl اللي هو me، طبعا mv يعني mv. احنا عايزين v، يبقى v equals h over me times lambda، يبقى v equals h كام؟ 6.625 times 10 to the power negative 34 divided me اللي هو 9.1 times 10 to the power negative 31 times لامدا بكام؟ عندي 1 angstrom يعني 10 to the power negative 10 equals 6.625 times 10 to the power negative 34 divided 9.1 times 10 to the power negative 31 وننزل times 10 to the power negative 10 equals 7.28 times 10 to the power 6. 7.28 times 10 to the power 6 اللي هو A. تمام. In the TV, the accelerated electrons are used under potential difference for 1000 volts. Calculate velocity of liberated electrons. عايز V. وهنا مديني طبعا احنا عارفين الرول بتاعنا EV equals question number 8 EV equals half MEV square. هو عايز V، يبقى V equals 2EV over ME تحت الروت. يبقى substitute هنا root 2E اللي هو times 1.6 times 10 to the power negative 19 وننزل times V اللي هو potential difference in كام؟ 4000 1 2 3 over طبعا ME mass of electron اللي هي 9.1 times 10 to the power negative 31 power negative 31 equals طبعا 3.75 times 10 to the power 7 3.75 times 10 to the power 7 اللي هي C. نفس السؤال point B. point B هنا بيقول لي the wavelength of the wave associated them، عايز لامدا. لامدا equals h over MEV. h عندي بكام؟ 6.625 times 10 to the power negative 34 over ME اللي هو 9.1 times 10 to the power negative 31 وننزل times V اللي هو سبيد اللي احنا لسه جايبينها. V جبناها بكام؟ اللي هي 3.7 times 10 to the power 7 هتطلع لي في الاخر 1.9 times 10 to the power negative 11. طبعا احنا عايزينها بالانجستروم، طب هنا 0.19 انجستروم اللي هي دي. linear momentum عايز PL equals ممكن نجيبها من رول ME ممكن نجيبها من هنا، ما هو PL اللي هو الجزء ده يعني، يبقى PL equals H over lambda. دي ممكن نجيبها من دي وممكن نجيبها
بي ال نفسها equals h over لامدا. عايز تجيبها من دي عايز تجيبها من دي مش تفرق. ادي h over لامدا اللي احنا لسه جايبينها اللي هي 0.19 times 10 to the power negative 10 يطلع لك كام؟ 3.4 times طبعا او 33 اللي هي دي. احنا طبعا عشان ما خدناش الرقم بقيه الرقم بتاع اللامدا يعني يبقى 33.6 times 10 to the power negative 24. Question number 9 بيقول لي a monochromatic light of wavelength 4000 angstrom falls on a metallic surface. Electrons liberated with velocity 5.3 times 10 to the power 5 meter per second. If another monochromatic light احنا ممكن من الجزء ده نجيب الورك فانكشن تمام؟ فبقول لي if another monochromatic light of wavelength 5500 angstrom do electrons liberate from the surface of this metal and why. اول حاجه لازم نجيب الورك فانكشن بعد كده نجيب الانرجي بتاعت الويف لينث الجديد ده تمام. فده نمبر 9. الورك فانكشن عندي هنا اتش نيو وهنا مديني لامدا يبقى اتش سي اوفر لامدا ايكوالز الورك فانكشن بلس كاينيتيك انرجي اللي هو هاف ام اي في سكوير. يبقى الورك فانكشن equals hc over lambda minus half me v square. substitute هنا طبعا نفتح bracket h اللي هو 6.625 times 10 to the power negative 34 وننزل times c اللي هو 3 times 10 to the power 8 وننزل تحت over lambda الويف لينث الاولاني 4000 انجستروم 4000 انجستروم يعني 10 to the power negative 10 ونقفل البراكت الاولاني ونعمل ماينس نفتح براكت التاني اللي هو ده هاف 0.5 تايمز ام اي اللي هو 9.1 تايمز 10 to the power 31 سوري نيجاتيف 31 وننزل في سكوير تايمز في سكوير هنا مدانا بكام؟ سوري 5.3 طبعا سكوير تايمز 10 to the power 5 times 2 يعني باور 10 هيطلع في الاخر 3.6 ده الورك فانكشن بالجول خد بالك 3.69 تايمز 10 to the power negative 19 جول ده الورك فانكشن. هنروح نجيب الانرجي بتاعت الويف لينث الجديد والله لو طلعت اكبر من ده يبقى لايبريتد او حتى لو ايكوال يبقى لايبريتد لكن لو ليس ذان يبقى doesn't liberate. طبعا الاي ايكوالز اتش سي اوفر لامدا اللي هو 6.625 times 10 to the power negative 34 times 3 times 10 to the power 8 divided اللامدا اللي هو 5500 times 10 to the power negative 10 عشان نحولها للمتر 6.625 times 10 to the power negative 34 وننزل times 3 times 10 to the power 8 وننزل تحت 5500 times 10 to the power negative 10 equals 3.6 times 10 to the power negative 19 دي equals دي. طبعا هنا طلعت 3.61 وهنا كانت 3.69 فهنقول له electrons doesn't liberate او ممكن نقول liberate with zero kinetic energy يعني هي بالظبط liberate لان الانرجي بالظبط يعني يبقى liberate with zero kinetic energy تمام يبقى electrons liberate. Question 11 question number 10 if you know that the work function of a certain surface is 4.96 times 10 to the power negative 19 joule يبقى مديك الورك فانكشن دي الورك فانكشن. So if the surface is lighted by using two light rays their wavelengths are 620 nanometer and 200 nanometer. Two electrons liberate from
its surface or not, and if yes so its energy equals كام؟ أول حاجة هنحول دي لإنرجي عشان نقارنها بالورك فانكشن، ونحول دي برضو لإنرجي. ده question number 10. ادي الاولاني طبعا E equals HC over lambda. HC over lambda يبقى E هنا equals طبعا H بكام؟ 6 point، هي مكتوبه ايه جاهزه. لامدا الاولانيه كام؟ 620. طبعا دي بالنانو يعني هنخلي هنا نكتب 9. يبقى الانرجي الاولانيه بكام؟ بتاعت الفوتون الاولاني 3.2 تايمز 0.2 تايمز 10 to the power negative 19 جول. هنا الورك فانكشن 4.96 يعني اقل انرجي محتاجه الالكترون 4. يبقى في الحاله الاولانيه doesn't liberate. فإن كيس 2 بقى في الحاله الثانيه نفس الكلام، بس هنا نعوض بدل ما هي 620 نخليها كام؟ 200 هيديني 9.9. يبقى الانرجي في الكيس 1 9.93 تايمز 10 to the power negative 19 جول. يبقى دي جريتر ذان الورك فانكشن. الورك فانكشن 4.9 دي 9.9 يبقى الانرجي هنا كبيره. يبقى هنا electrons are liberated هتتحرك. طيب يبقى liberated وفي kinetic energy. هو عايز بقى الكاينيتيك انرجي in this case نقول له kinetic energy equals E minus الورك فانكشن. ايه اللي احنا لسه جايبينه اللي هو الرقم ده 9.93. نفتح براكت 9.93 تايمز 10 to the power negative 19 وننزل نقفل براكت ماينس الورك فانكشن عندي بكام؟ هو مديني 4.96 تايمز 10 to the power negative 19 وننزل نقفل براكت. هديني نكتب دي سوري هديني 49.7 تايمز 10 to the power نكتب اللي هو الرقم ده هو سي. تمام. if the wavelength which is corresponding to the critical frequency اللي هو FC طبعا of a certain metal is 2300 angstrom. ده اللامدا سي يعني. Calculate the wavelengths that should be used to liberate electrons from tungsten surface with energy الرقم ده. طيب يبقى هنا ده 11 هنجيب الورك فانكشن اي دبليو طبعا ايكوالز ايه؟ طبعا دي انرجي عاديه يعني اتش سي اوفر لامدا. اتش سي اوفر لامدا ممكن اعوض على طول في الرول يعني. هو هنا عايز calculate the wavelengths should be يعني عايز احنا عندي طبعا اتش سي اوفر لامدا اللي احنا عايزينها ايكوالز اتش سي اوفر لامدا سي اتش سي اوفر لامدا سي تمام بلس كي اي. هو هنا الكاينيتيك انرجي بكام؟ هو مديك الكاينيتيك انرجي يعني نحطها. احنا عايزين بقى لامدا سي عايزين لامدا دي. فهنجيب الاول ورك فانكشن من فوق اهي يعني الجزء ده كده الورك فانكشن نجيب اتش سي اوفر لامدا سي H 6.62 times 10 to the power negative 34 وننزل times 3 times 10 to the power 8 دي كده HC over lambda C. lambda C مدينا بكام؟ 2300 times 10 to the power negative 10 عشان هي بالانجستروم هيديني يبقى الجزء ده كام؟ يبقى HC over lambda equals 86.41 times 10 to the power negative 20 plus kinetic energy هو مدينا بكام؟ 2.4 plus 2.4 times 10 to the power negative 19. تمام؟ لامدا تطلع فوق وكل ده يجي تحت يبقى هنا لامدا equals HC over ده plus ده 86.4 times 10 to the power negative 20 plus
2.4 times 10 to the power negative 19 ونحسبها. يبقى لامدا equals طبعا فوق اتش سي اتش 6.625 times 10 to the power negative 34 وننزل سي اللي هو 3 times 10 to the power 8 وننزل تحت نفتح براكت 86.4 times 10 to the power negative 20 وننزل نقفل براكت ماينس نفتح براكت تاني ل 2.4 times 10 to the power negative 19 وننزل نقفل البراكت. تديني كام؟ نحولها هنا هيديني 3.1 times 10 to the power negative 3.1 times 10 to the power negative 7. عشان نحولها لانجستروم يعني الكلام ده 3.18 times 10 to the power negative 7 ده بالمتر. احنا حطينا انجستروم يعني حاطين 10 to the power negative 10 ونحط هنا كام؟ 10 to the power 10 هيديني كام بقى؟ 318 3180. ثواني كده احنا غلطنا في حاجه. دي بلس معلش دي المفروض بلس 1.8 يبقى لامدا تطلع ب 1.8 تايمز الرقم ده يديني 1800 1818 اللي هي دي طبعا عشان ما خدناش الفراكشنز يعني 1818 angstrom. Monochromatic light of wavelength 6000 angstrom falls on a metallic surface. So electrons are liberated from its surface, and when another monochromatic light of wavelength 4000 angstrom, electrons are liberated with energy double that in the first case. So the work function of surface of that metal type. The question number 12 بيقول له monochromatic light of wavelength 6000. أنا عندي هنا surface لامدا اللي جاي دي 6000 angstrom تمام. So electrons are liberated from its surface and when another monochromatic يعني هو نفس الميتال بس هنا اللامدا 2 بتساوي كام؟ 4000 angstrom يعني الانرجي زادت دي لامدا 1. electrons are liberated with energy يعني كي E2 في الحالة الثانية equals 2 كي E1 تمام. so work function عايز الورك فانكشن. خد بالك ان الورك فانكشن هنا equals الورك فانكشن هنا يعني EW هنا equals ايه؟ HC over lambda 1 تمام minus kinetic energy كي E1. طب والورك فانكشن هنا HC over lambda 2 minus كي E2. الورك فانكشن هنا equals الورك فانكشن هنا يبقى left side right side equals right side يبقى HC over lambda 1 lambda 1 عندي طبعا minus كي E1 كي E1 هنسيبها زي ما هي كي E1 equals HC over lambda 2 minus هنشيل بقى كي E2 ونحط مكانها 2 كي E1. هتلاقي 2 كي اي 1 هنا دي هتيجي بالنيجاتيف يعني هتبقى بالبوزيتيف يبقى 2 كي اي 1 ماينس كي اي 1 بكي اي 1 ايكوالز يبقى جبت دي هنا ونودي دي الناحيه الثانيه يبقى اتش سي اوفر لامدا 2 ماينس اتش سي اوفر لامدا 1 ونجيب كي اي 1 ناخد اتش سي فاكتور بره اللي هو 6.625 تايمز 10 to the power بس نوجعها times 10 to the power negative 34 times C اللي هو times 3 times 10 to the power 8 وننزل نفتح بقى براكت 1 over lambda 2 كام؟ lambda 2 4000 times 10 to the power negative 10 ونطلع minus 1 over lambda 1 6000 times 10 to the power negative 10.
minus 1 over 6000 times 10 to the power negative 10. ونقفل bracket. هديني 16.56 times 10 to the power negative 20. دي كي 1. طيب سبستيتوت بقى في العلاقه الاولانيه، يبقى الورك فانكشن اللي احنا عايزينها ايكوالز اتش سي اوفر لامدا 1 ماينس الرقم ده اللي هو 16.56 times 10 to the power negative 20. ونشوف بتطلع بكام. اول حاجه عندنا اتش 6.625 times 10 to the power negative 34 وننزل times 3 times 10 to the power 8 over lambda 1 or 6000 times 10 to the power negative بسم الله negative 10 minus نفتح bracket 16.56 times 10 to the power negative 20 وننزل نقفل bracket. هيديني كام؟ 16.56 times 10 to the power negative 20. 16 16 بوينت اللي هي دي 16.165 times 10 to اللي هي ايه. تمام. A gun fires a 15 gram pellet with velocity pellet يعني رصاصة، يبقى في مسدس بيطلع رصاصة الباس بتاعتها 15 جرام with velocity 20 meter per second. So the wavelength of the Browley's wave associated with this pellet equals space angstrom. احنا عارفين طبعا wavelength the Browley lambda equals h over mv، يبقى lambda equals h اللي هو 6.625 times 10 to the power negative 34 divided الm كام الناس بكام 15 جرام يعني 0.015 عشان تبقى بالكيلو جرام times v ب 20 متر ونحسبها 6.625 times 10 to the power negative 34 divided 0.015 times 20 تطلع ب طبعا لو عايزها بالانجستروم، طبعا انجستروم دي كده بالمتر فهنحط تايمز 10 times 10 to the power 10 عشان تبقى بالانجستروم هيطلع له 22.08 times 10 to the power negative 24 اللي هي دي كده بقت بالانجستروم. The potential difference necessary to accelerate a proton and makes its velocity as same as the velocity of accelerated electron by potential difference 1000 volt equals كام؟ هو عايز البوتنشال difference يعني. knowing that the mass of proton الرقم ده. ده question number 14. طبعا EV للإلكترون أهو نقسمها كده نخلينا الإلكترون. المشترك بينهم ايه؟ بيقول لي the potential difference necessary to accelerate a proton and makes its velocity as same as يعني V proton equals V electron. طب ما احنا عندنا رول EV equals ايه؟ half mv square. احنا عندنا هنا V طبعا V equals ايه بقى؟ square root ل 2 EV over m. هو بيقول لي ان ال V بتاعت الالكترون بتساوي V للبروتون V الكترون equals V للبروتون يبقى هنا سكوير روت ل 2 اي دي طبعا الالكترون 2 اي تايمز في للالكترون اللي هو عندي اوفر ام للالكترون ايكوالز 2 اي في طبعا دي في 1 ودي في 2 اوفر ام للبروتون. سبستيتيوت بقى عشان نجيب الفي 2 احنا عايزين في 2 دي طبعا الروت كنسل مع الروت يبقى وال2 كنسل مع ال2 يبقى هنا والاي كنسل مع الاي يعني الروت وال2 والاي روت وال2 والاي هتبقى v1 اوفر ام اي
equals V2 over MB. احنا عايزين V2 يبقى V2 equals V1 MB over ME. V1 بكام؟ اللي هي الفي بتاعت الالكترون بكام؟ عندي 1000. هنعمل فراكشن كده 1000 تايمز M للبروتون اللي هو الرقم ده 1.67 times 10 to the power negative 27. sorry negative next 27. ننزل تحت اوفر الناس بتاعت الالكترون اللي هو 9.1 times 10 to the power negative 31. هيطلع لي كام الرقم ده؟ طبعا هنا 4 6 1.8 times 10 to the power 6 اللي هي B. تمام؟ 3 photons A, B and C fall on a metallic surface. The ratio between the diameters of energy levels from where they emerge 2 to 3 to 4 to 2 to 3 sorry respectively. طبعا دي diameters يعني هتبقى over 2 عشان نجيب ال R over 2 عشان تبقى الراديوس يعني R1 R2 R3. So if you know that there is only one photon that liberates an electron when it falls on the metallic surface. So this photon is what? احنا عارفين طبعا في ريليشن عندي اللي هي 2 باي R equals N لامدا. 2 باي R equals N لامدا. فالريليشن بين R ولامدا N سوري دايركت. يعني كل ما الار تزيد لامدا تزيد. وبقول لي 1 فوتون من دول 1 فوتون اونلي لايبريت الكترون، يبقى لازم يكون الفوتون دوت اكبر انرجي يعني اقل ويف لينس. مين في دول اقل ويف لينس؟ دي طبعا 4 اوفر 2 ب 2 2 اوفر 2 ب 1 3 اوفر 2 بكام 1.5 يبقى اقل ار هو ده اللي هو مين بي ده اقل ار، وطالما اقل ار يبقى اقل ويف لينس يبقى اكبر انرجي، هو ده اكبر انرجي هو ده اللي هيحرك. تمام يبقى بي. واضحه يا جماعه؟ 16 بيقول لي if the wavelength of green light is 5000 angstrom so the frequency of this photon. طب احنا عارفين ان الفريكونسي هو مديني الويف لينث يبقى frequency equals ده question 16 A. هو هنا طبعا frequency F equal C over lambda يبقى C بكام؟ طالما قال لي فوتون يبقى C ب 3 times 10 to the power 8 وننزل تحت over lambda اللي هو 5000 انجستروم يعني times 10 to the power negative 10 هيديني كام؟ الرقم الكبير ده. نحوله كده يبقى 6 times 10 to the power 14 6 times 10 to the power 14 اللي هو C. The energy of the photon طيب E equals H نيو اللي هي HF اللي احنا لسه جايبينها. H بكام؟ يعني هنضرب ملتبلاي الرقم ده times H يبقى 6 times 10 to the power 14 times H اللي هو 6.625 times 10 to the power negative 34 يطلع لي كام؟ 3.997 times 10 to the power negative 19 اللي هو B. The momentum of the photon ال BL بتساوي ايه؟ MEV أو MEC بقى. BL equals MC طبعا M دي اللي هي M الماس بتاعت الإلكترون. ماسف هو طبعا هنا ما قاليش ان هو الكترون سوري ده مش اللي ينفع اسجل ده فوتون مش الكترون عم سوري. هو عايز بي ال. طب ما احنا عارفين ان اللامدا ايكوالز اتش اوفر بي ال يبقى بي ال ايكوالز اتش اوفر لامدا اتش 6.625 تايمز 10 to the power negative 34 اللي هو اتش اوفر لامدا لسه جايبينها بكام لامدا اللي هي 5000 over 5000 times 10 to the power negative 10 هيديني 1.3 times 10 to the power negative 27 يبقى E. An electron moves in a cathode ray tube with a velocity 1.2 times 10 to the power 5 يبقى مديني V. So its associated wavelength عايز لامدا دي سهله تعويض مباشر مديني V وده الكترون
ده 17 لامدا ايكوالز اتش ام اي في. هو عايز لامدا سبستيتيوت على طول اتش اللي هي كام؟ 6.625 times 10 to the power negative 34 over ME اللي هو 9.1 times 10 to the power negative 31 وننزل times V اللي هو الفيلوسيتي اوف الكترون 1.2 times 10 to the power 5 هدي كام؟ 6.06 times 10 to the power negative 7. طبعا هو عايزه بالانجستروم يبقى هنا هنعمل ملتبلاي times 10 to the power 10 عشان نحولها يديني 6.06 times 10 to the power يعني يديني 6066 60 اللي هي 60 يعني approximately 60 angstrom. X-ray photon of frequency 1.6 times 10 to the power 19 hertz collides with an electron. تمام ده الفريكونسي بتاعت الفوتون اللي جاي دي كده كومبلكس افكت يعني 18 عندي فري الكترون هنا كده وفي فوتون جاي الفريكونسي بتاعته اف ايكوالز كام 1.6 times 10 to the power 19 هرتز with an electron and produces X-ray خرج من هنا كده X-ray of frequency طبعا اف بتاعته او نيو 1.3 times 10 to the power 19 hertz. So the value of kinetic energy acquired by the electron يعني عايز الكاينيتيك انرجي هنا كي. احنا عارفين طبعا في كومبتون افكت we can apply the law of conservation of energy يعني summation of energy before equal summation of energy after. طبعا summation of energy before اللي هو h nu plus 0 طبعا kinetic energy هنا بزيرو equals h nu طبعا دي نيو 1 خلي دي f1 مثلا ودي f2 h nu 2 plus كي اي للالكترون يبقى كي اي equals h nu 1 minus h nu 2 اللي هي h nu 1 minus nu 2 substitute بقى عشان نجيب كي اي ادي h بره 6.625 times 10 to the power negative 34 وننزل نعمل bracket times bracket nu 1 بكام؟ nu 1 اللي هي 1.6 1.6 minus 1.3 هيديني 0.3 على طول times 10 to the power 19 هيطلع لي 1.9 times 10 to the power negative 15 تمام mu 1 minus mu 2 اللي هي 1. ممكن نعمل دي approximately يعني 2 times 10 to the power negative 19 اللي هي دي approximately. Question 19 بيقول لي the apparatus shown below is used to measure the maximum kinetic energy for photoelectrons emitted from KE a metal surface. KE is measured for طبعا kinetic energy يعني measure for different frequencies of light if يعني عندي different frequencies incident on the surface. The broken line ده on the graph labeled R shows the result obtained when the metal plate is zinc. كان الميتال بليت zinc تمام. The zinc plate is then replaced with another metal having a higher work function. خد بالك higher work function يعني اكيد اس من غير ما نكمل ما ده كده اللي هو ورك فانكشن وده ليه نفس الورك فانكشن يعني ده زنك برضه يعني خد بالك ده زنك وده زنك تمام. بس ايه الفرق؟ الكاينيتيك انرجي غير هنا يعني هنا زودنا الفي بس البوتنشال ديفرنس يبقى with higher work function يبقى اكيد اس من غير كلام. When line on the graph would be represent the results obtained in this case اس على طول لان هنا الورك فانكشن اكبر او هاي ورك فانكشن. الورك فانكشن ليها رقم الورك دي طبعا اف سي او اليو سي للزنك دي نيو سي للميتال وهو بيقول لي هاي ورك فانكشن يبقى اكيد ميتال اس. at higher frequencies the intensity of photons طبعا احنا عارفين في الهاير فريكوانسيز الجراف بيبقى عامل كده. at higher frequencies طبعا احنا ماشيين هنا لامدا
يعني higher frequency نمشي كده، يبقى at higher frequencies the intensity of photons دي الانتنسي بيحصل لها ايه؟ decreases هي نازله، يبقى decreases. نقف عند question 20 في الفيديو ده وهنكمل ان شاء الله. تابعوا معايا على القناه، ما تنساش تعمل سبسكرايب وشير ولايك للفيديو لو سمحت لو عجبك الشرح، وتابعني على القناه ان شاء الله. هنكمل في الفيديو اللي جاي بقيه اسئله شابتر 5. تابعوني وبتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.